علاه انتم دوركم هام وهام جدا، لأن وراء كل رجل امرأة. لكان المرأة صالحة الراجل يكون صالح، لكان المرأة ما هيش صالحة الراجل راه كي الزيروات. باش نوجه لكم نداء باش نتوما تكونوا أقوياء نهار الانتخاب، لابد تشاركوا وتقولوا رجالكم، تنوضوهم الصباح على صباح ربي، قال ما كاش قهوة روح تفوتي. واللي ما يفوتيش اعطيوه بالعصا. روحوا شوفوا زوروا برك سطيف، ولاد سطيف رجال ونساهم رجال، رجال ماشي كي رجال، رجال رجال معناتها واقفات. أنا في الحق جيت برك باش نشوفكم، نشوفوا وجوهكم. ونسمع الزغاريت تاعكم. وكي تخرجوا من هنا روحوا direct لعين فواره باش تجيبوا البركة. وباش تكونوا كل واقفين ان شاء الله نهار الخميس. وبالك اللي ما تكركرش رجلها هانا ندخلوا فيها، ورانا كل مع بعضنا بعض حتى تدينا الموت، ولكن ما تديناش الموت قبل ما نبنيو دولة قوية ونساء فرحانين وولاد فرحانين وجزائر مزدهرة. ودوك نقول للسيدة سامية زيد لكم الموسيقى باش تشطحوا شوية. لا كان عندي الوقت نشطح، بصح لا غالب الوقت دامني. على خير.